لك تعال، لك تعال، تعال سوي ستلايت، خواتك راحت الاشارة من يمهن. اوه والله موتتني، صار لك ساعة تعال وتعال تعال وتعال، اجيت. يلا ولك، طالع من مسلسل مال نور ومهند، يريد يشوف انا خطية. يلا. هاي راح اسوي. اجت الاشارة، والله موتوني بيها. اجت؟ لا بعدي ما جاي. وهسه؟ لا بعدي ما جاي. وهسه؟ والله بعدي ما جاي. يلا راح نخلص المسلسل، نريد نشوفه رحمة والديك. دي يلا هسه ما تقولي لي مسلسلة ومسلسلة، والله موتيني تموت. اللي تقول ما ادري شكو، هي مسلسلة واذا ما شفتيها فدي شوية ويعيدوها. دي يلا موتتني، اريد اشوفه. هسه اجت بعدي. اي اجت خوجة، راح اروح اشوفه. يلا bye bye. مشكور مشكور دعمناك. ايه بس هاي اللي محصلينه احنا، مشكور ومشكور، والنبي هذا الملك يطيح حظي. والله يا الله شو وقت الله يخلصني من هاي القرية طيح حظي. لا ستلايت بخير، لا الطام بخير، ما افتهمني شو وقت اخلص انا من هاي السالفة ما ادري. ايه انت ظل، ايه هاي سوالفك. اكضك وين تروح يعني مثلا؟ الله كريم. ميارو ميارو الدبة ب500، ميارو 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 الدبة ب500، ميارو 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 الدبة ب500، ميارو. ابو الميارو وقف، رحم الله والديك، هنا ما عندنا دبتين. حبيبي شو تريد دبتين؟ تدلل، اعطينا 1000 دينار. شنو السالفة 1000 دينار؟ بيش الدبة؟ دبة ب500، صار لي ساعة صيح حتى صوتي راح. هسه ما تقول لي دبة ب500، سوي لنا بربع من هنا لان خواتك يتامى. اما عدل بدل، انا ما عندي خوات رحم الله والديك، فهمني احكي عدل. شنو السالفة؟ ايش بيك بابا؟ فهمني، اريد دبتين رحم الله والديك. عمي خذ انا دبتين ببلاش رحم الله والديك، لا تسوي علي، ما له خليق والله راسي يوجعني، وهاي خلنا نروح بستوته ما بيها بنزين. خش يلا تعال اذن دباتك، يلا روح، ما اريد النوب تعطيني اياها عطية. روح عمي روح، روح بس تتبيع يوميا هذول اهل الميار وتاسين الشارع ترس. النوب انا صرت مو زين، وانا ما ادري شلون ما مصوش من يمه، باوع عليك كاط لك سيف خشب ما ادري شنو تضحك علي على الوادم. يلا يلا في مال الله. يلا يلا والله ما ودت تموت، هي ستوته ويجوز تشتغل بيها زاير. هي يا الله هسه ما افتهمنا، لا العامل بيه حظ لا القرية بيها حظ، والله مالي يهجمون علينا هسه ويحرقوها حرق حتى اخلص. متت هذا السيف النوب شلع كتفي، شايله من بداية اللعبة لحد الان، وش وقت الذبة ما ادري والله يا الله. وخلص هذا اليوم من اليوميات الكلاشية، وإن شاء الله يكون نال إعجابكم وعجبكم، والقصة حلوة، وأهم شيء هذا أبو الستوتة والله موتني تموت. المهم إذا عجبتكم هذه الفكرة من اليوميات الكلاشية أتمنى تسووا لها دعم على مود أنشر كل يومين أو يوم من الأسبوع على مود أنشر حلقة، فأتمنى أشوف دعم قوي عليها. فدوى قلبكم يا ورد الورود، ياكم كان أمير الريحاني، في أمان الله.